اش من الافق المغربي واخبار المساء على هذه الاستضافه، وكنحيي جمهور اخبار المساء بهذه المناسبه. ياك تكريم اعتز به، خصوصا انه ياتي من واحد الحي الذي اعتز به كذلك، اللي هو الحي المحمدي. وانا اتشرف اليوم بهذا التكريم، خصوصا من المركب الثقافي الحي المحمدي، وكتربطني علاقة كبيرة مع الحي، خصوصا مع الاصدقاء اللي كنا درنا مع الحراز، مع الطيب الصديقي الله يرحمه. كنا تلاقينا تماك في ديك المسرحيه، وتما تعرفت على ابو جميع وعلى العربي وعلى عمر السيد، والمهم هما اللي جبدوني للحي. كنت كنزور ديما الحي المحمدي. والغريب في الامر انه واحد النهار طلبت بوجميع هما داروا الغيوان كيقرا عليا الماضي فات. قلت له ابو جميع راه قال لي عمر السيد بلي نقدر نغني معاكم. قال لي وا عمر السيد براسو باقي ما ضامنش بلاصتو معانا ذاك الوقت، ولكن فرض وجود عمر السيد. وفعلا كان في الادارة رائع، ومشى بالغيوان بعيد الى يومنا هذا. ومرة اخرى شكرا، وكنحيي هذا التكريم وتبارك الله عليكم. شكرا استاذ، شكرا.